في الغالب غيكون عندكم mitigeur د lavabo خاسر او كيقطر او خاصها شي بياسه، ولا mitigeur ديال الكوزينه، سواء ديال الحيط او ديال الطابله. بنضال كتوفر لكم كاع les pièces de rechange باش ترجعوا ال mitigeur ديالكم صالح وخدام من جديد. الا كيتعلق الامر بال mitigeur ديال لافابو والا كان كيقطر، كيكون المشكل في الغالب غير من هاد الكارطوش اللي كتكون تحت هاد المانيطه، وتقدروا تبدلوه بسهوله. والا تهرسات لكم هاد المانيطه هادي وما بقاتش كتقوم بالدور ديالها او تصدات، راه كنوفروها لكم بجوده ممتازه. والا كان كيقطر من التحت، راه في الغالب كيكون المشكل غير من les flexibles، سواء تصداو او تفرقعوا او ما مركبينش مزيان. والا كان ال mitigeur ما زاكيش او كيتحرك او كيدور، ما مشدودش مزيان فوق لافابو، المشكل غيكون في الغالب من هاد ال fixation اللي كيشد ال mitigeur مع لافابو. والا كان الماء ما كيتخواش مزيان او قليل، كيكون المشكل غير من هاد الفلتر اللي كيحبس الشوائب اللي كتكون مع الماء. في بعض الاحيان عندنا فيه ال mâle وال femelle. والا كان عندك مشكل ديال هاد الريوس، سواء كيدوروا في الخوا او ما بقاوش كيأديو الدور ديالهم، راه متوفرين عندنا. هادو هما اهم pièces de rechange اللي كيخصوك الا عندك مشكل في ال mitigeur ديال لافابو، سواء كان خاسر او لا مصدي او ما بقاش كيقوم بالدور ديالو. وبالنسبة لل mitigeur ديال الكوزينه، نتلاقاو في فيديو جديد ومرحبا بكم عند بني دارك.